السلام عليكم بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد لا فيديو في اتم واحسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديده غنشارك معكم. هاد الوصفه هذه غنهديها للناس اللي عندهم المشكل ديال الكحه. كتعرفوا مع هاد المرض هذا بزاف ديال الناس اللي تصابوا يعني بواحد الكحه جافه، وكذلك اللي عندهم الرواح، وكذلك اللي عندهم ضيق ديال التنفس، اللي الصدر ديالهم مزير عليهم ما كيقدروش يتنفسوا، اللي عندهم الكحه جافه، اللي النيوف ديالهم مخنوق. هاد الوصفه هذه البنات ان شاء الله غادا تفيدكم، وهذه البنات راها مجربه مني شخصيا، مجرباها وكنديرها حتى للعائله ديالي والحمد لله كيلقاو عليها الراحه ديالهم. هاد الوصفه البنات غزاله بزاف، وكنتمنى البنات اللي وصلوا هاد الفيديو هذا يبارطاجيه مع الاهل ومع الاصدقاء ديالهم، والله البنات الا غادا تنفعهم وغادي ترحموني عليها. نتمنى هذا الفيديو ما يوقفش عندكم، يوصل لكاع الاهل والاصدقاء ديالكم، غادي تنفعوهم البنات، وغادي ديو الرضا وغاديو الدعاء من عندهم. هاد الوصفه غادي نحتاجو فيها البنات هاد البصله يا ريت البنات تكون البصله الحمراء. حتى هاد البصله البنات راه مزيانه ونافعه ومفيده، البصله ككل راها مزيانه. غير هو يعني كنبقاو تنقولوا ديك البصله الحمراء عندها فوائد كثيره بزاف، اما هي البصله ككل راها مفيده. غادي نحتاجو هنايا البنات واحد البصيله. غادا تفيقي اختي، غتفيقي الصباح بكري، الصباح البنات بكري، يعني باقا ما فطرتي ما حتى شي حاجه. غادا تشدي هاد البصيله هذه وغادا تقطعيها ياك. غادي نقشروا البنات هاد البصيله، وبطبيعه الحال غادا نغسلها. صافي هنايا كيف كتشوفوا هاد البصيله ها هي نقيتها وقشرتها وغسلتها. المهم البصيله ديالي شخلاوه ماليها ريغلو المهم هي مقاده. صافي غادا نشدها وغادا نحكها في الحكاكه الرقيقه ديالي. صافي البنات ملي حكيت البصيله ديالي، هاد البصله هذه البنات هادشي اللي كيبقى البنات راه ما غاداش نخسرو، ما غادا نرميه نهائيا، مازال غادا نستافد منه. انا غادا نوريكم اشنو غادي نديرو به. صافي البنات ها نتوما كتشوفوا هاد العصاره هذه ديال البصله غادي نشدوها البنات، غادي نصفيوها، يعني غتشدوا هاد البصله هذه غادي نصفيوها. غادي ناخذوا غير هاد الميها ديالها. هاد الميها ديالها البنات غادي نديروها مع زيت الزيتون، مع زيت الزيتون البنات. هنايا راه عندي واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون. هاد 2 معالق ديال زيت الزيتون البنات غادا نضيف ليهم 4 المعالق، 2 معالق ديال زيت الزيتون مع 4 المعالق ديال الماء ديال البصله. هانتوما البنات غادي نشوفوا. المهم انا رانا كنعصر، نتوما البنات غادي تعصروا بحال هكايا في مثلا ديروه في واحد زيف حياتي، ولا عندكم داك الصفاي. صافي تعصروا هاد الميها زوينه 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 البنات، ما نعاودش ليكم غزاله. انا البنات غادا المهم ما عرفتش واش بينت لكم ولا لا، انا بقى عيني عا في التبصيل ما رديتش البال الكاميرا واش باين لكم. ها نتوما البنات المهم قلت لكم البنات 4 المعالق ديال 4 المعالق العصاره الماء، 4 المعالق من الماء ديال البصله مع 2 معالق ديال زيت الزيتون. وغادي نضيفوا ليها البنات عندنا العسل البنات. انا دايره هنايا في واحد القريعه العسل البنات، واحد المعالقه. هانتوما واحد المعالقه ديال العسل باش نهرسوا غير ديك الحروره ديال البصله. صافي تنحركوا. هانتوما البنات كيفاش تيجي، غير سمحوا لي على الصداع. هانتوما شفتوا هذا البنات كتشربوه على الريق،
على الريق البنات. يلاه فايقين فايقين بحال هكايا في الصباح، باقا ما فطرتي ما درتي حتى شي حاجه، كتشربيه على الريق. راه زوينه البنات وغزاله، كتقوي البنات القلب، كتقوي المناعه، كتحيد لك ديك الكحه الجافه. غزاله البنات. راه شتي الناس اللي مروحين، الناس اللي عندهم هاد الاعراض هادو البنات، والله لا غزاله غتنفعكم. هذه الوصفه الاولى. انا غنوريكم البنات الوصفه الثانيه اللي الناس غتنفع الناس اللي عندهم الصدر ديالهم مزير، ما كيقدروش يتنفسوا، ما كيقدروش يطلعوا النفس. بالنسبه للوصفه الثانيه بقات لينا هذيك العصا، هذيك هذا ديال البصله، ما غاديش نضيعوها البنات. انا راه حتى شي حاجه معايا ما كتضيع. عندنا غنشدوا البنات هاد البصله هذه حتى هي اللي شاطت، وغادي نزيدوا عليها البنات هاد البصيله هذه حتى هي اللي بقات، داك النص ديال البصله غادي نقطعوها البنات على هاد الشكل هذا. هذه كتصلاح للناس اللي عندهم ضيق ديال التنفس، ما كيطلعوش النفس مزيان، الصدر ديالهم مزير. هذه راه تصلاح حتى للناس اللي عندهم المشكل ديال الحساسيه. الناس اللي عندهم الحساسيه هذه راه حتى هي غادا تنفعهم ان شاء الله. غادي ناخذوا البنات هاد البصيله، غادي ديروها في الكسكاس بحال غادي تفوروها. هي ما غاديش تخليوها طيب البنات، اتونسيون البنات، ماشي غطيب، ما نطيبوهاش، غادي نشدوها غير نسخنوها، خاصها غير تسخن البنات، توصل لواحد الدرجه ديال الحراره غير تسخن. وغادي نشدوها البنات واحد الزويف ديال حياتي بحال هكايا، زويف ديال حياتي. مهم البصله تكون سخونه، انا غنوريكم غير الطريقه اللي غادي نديرو. البصله تكون سخونه وغتشدوا هاد زيف حياتي، وحتى هو تكونوا مسخنين واحد شويه، يعني مصهدينه حتى هو مع الكسكاس. وغادي نشدوا البنات هادشي كامل، هادشي كامل ديال البصله، وغادي نديروها البنات بحال هاد الشكل، على شكل كموسه بحال هاد الشكل البنات وهو سخون. وغادي تحطوه على الصدر، تحطوه على الصدر ديالكم ولا ديال شي حد بحال هكا في العائله ديالكم اللي مريض، وغادي تمسدوا ليها البنات. نحاول نتقاد معكم باش تشوفوا. المهم غادي نتمسدوا على الصدر ديال السيد اللي مريض بحال هاد الشكل البنات، تبقاو تحطوا عليه وما غاديش يبقى عنده المشكل ديال الضيق ديال التنفس البنات. شوفوا هاد الطريقه هذه ديال الكموسه هذه غادي ديروها في الليل، في الليل البنات ديروها للسيد اللي مريض ويمشي يتغطى، يدفى البنات، يسخن باش الجسم ديالو كيبقى محافظ على ديك الحراره ومحافظ على ديك السخونيه. وان شاء الله البنات راه غادي يفيق الصحه السلام، ما فيه حتى شي حاجه بحال تقولوا داكشي اللي كان فيه غير كذوب. هاد الطريقه البنات راه ديال الجده ديالي، هي اللي كانت كديرها، والحمد لله كلنا كنديروها، اللهم لك الحمد. يعني خديناها من عندها وكلنا كنديروها، ولقات واحد الاستحسان وكلشي كيلقى عليها الراحه ديالهم. ديروها البنات هاد الطريقه هذه اللي عطيتكم، وان شاء الله غتلقاو ما غتلقاو يعني غير الخير البنات. نتمنى خواتاتي هاد لا فيديو تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء ديالكم، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن تشجيعاتكم للقناه ديالي. وشكرا لكم. بلا ما نطول عليكم، دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.